صلوا على النبي كده الحمد لله وتقولوا جميله وتبعت لها لايك حلو. اهم حاجه لايك لمكه عشان اول مره تظهر معايا في الفيديو النهارده على 350 جنيه بيع يعني جي النهارده معانا على 350 50 جنيه لف يا مكه وروح لده النهارده معانا على 200 جنيه جيب 250 جنيه يا جماعه يعني يكون جديد كل ده معانا للبيع 200 جنيه ستانات على 200 جنيه كل ده النهارده على 200 جنيه النهارده بيع ب 350 جنيه النهارده معانا على 200 جنيه ابيض ده برده يا جماعه على مكه قمر البشي ب 200 جنيه ده اللي هو ب 200 جنيه الشياكه النهارده هيبقى ب 200 جنيه ده النهارده ب 200 جنيه حلو جدا تعالي لي يا كوكو كده ده ب 200 جنيه يا جماعه جميل اكستنشن ده ب 200 جنيه تمام بصوا الجمال دي النهارده ب 200 جنيه عامل كام ده برده يا نجار انا على 250 جنيه يا جماعه دي خطوبه يا جماعه عامله معايا ب 250 تسلم دي هتبقى ب 200 جنيه دي هتبقى ب 200 ده ب 200 بيع ده كل ده ب 200 جنيه يا جماعه 350 جنيه هنا 250 جنيه النهارده هيبقى ب 200 جنيه طيب ينفع حنا انا عندي منه جديد ما ده النهارده بيع ده بيع ب 400 جنيه يعني ده شكلها حلو قوي وكل ده ب 250 جنيه دي ده ما اتلبستش على 250 ب 200 جنيه ستان على 200 جنيه جوميه يا جماعه ب 200 جنيه برده معانا على 250 جنيه قلنا ب 200 جنيه النهارده ب 200 جنيه جوميه شبكه يا جماعه على 200 جنيه النهارده هيبقى بيع ب 200 جنيه قلنا النهارده على 250 جنيه من دول على 250 جنيه ب 200 جنيه برده بيع النهارده هيبقى ب 200 جنيه على 200 جنيه طوبة يا جماعه على 250 جنيه النهارده ب 250 جنيه هنا على 250 على 200 جنيه النهارده يا جماعه هتبقى بيع ب 250 جنيه ده برده ب 200 جنيه النهارده يعني ده ب 200 جنيه ده تركي اصلي على 300 جنيه انا على 300 جنيه بيع بس اي جوميه من دول يا جماعه ب 250 كله على 200 تمام بيع ب 200 جنيه النهارده على 200 جنيه اتلبش يا جماعه على 200 جنيه صلوا على النبي كده الحمد لله وتقولوا جميله وتبعت لها لايك حلو. اهم حاجه لايك لمكه عشان اول مره تظهر معايا في الفيديو ده ايه الجمال ده يا مكه في 150 في 200 في 250 ده بتبقى السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد ازيك يا نجار عامله ايه ازيكم يا حبايبي وعاملين ايه وحشتوني كل فيديو بتوحشوني اكتر من الفيديو اللي قبله الله يخليك ازيك يا مكه عامله ايه يا كوكو ايه الاخبار دي مكه ما بترديش ليه عامله ايه يا كوكو تسلوا على النبي كده الحمد لله وتقولوا جميله وتبعت لها لايك حلو. اهم حاجه لايك لمكه عشان اول مره تظهر معايا في الفيديو ده ايه الجمال ده يا مكه الفستان القمر ده الفستان ده اتصادر خلاص الفستان ده اتصادر بس في منه تاني برضه في منه برضه الفستان اللي على مكه ده عامل كام يا نجار؟ ده عامل 450 يا ماما ده النهارده ب 450 ده جديد من المصنع ده جديد يا جماعه جمهات كذا طبقه من تحت حلو قوي ده اهو يا ماما بصوا بالتل بكله بالوانه وده النهارده معانا على 450 تعالي لنا كده يا مكه بصوا النهارده ده ب 450 جنيه لف يا مكه وروحي لطنط تاني بصوا الجمال من ورا ومن قدام كل ده معانا النهارده على 450 جنيه بيع يا جماعه مقاسات ولا مش لا مقاسات طبعا بصوا يا جماعه بصي لي يا مكه بصوا كده الجمال ده بصوا الشياكه شكله تحفه قوي لف يا مكه في مكانك جديد عندي بقى حلو قوي قوي تمام بصي لنا تاني يا كوكو مش شرط يعني يكون جديد كل ده معانا ب 450 جنيه بيع في ايجار منه ولا مفيش لا ايجار 250 يعني ده هيبقى 200 جنيه ايجار 450 بيع والوانه كلها متاحه مع ام نجار برده في منه سيلفر اهو في السيلفر بتاعه برده حلو قوي كل ده النهارده على 200 جنيه للايجار وفي ابيض تمام وفي ابيض تمام تسلم ايديكي وفي بيبي بلو وفي بيبي بلو برده الوانه كلها موجوده بيبي بلو اهو حلو قوي البيبي بلو برده البيبي بلو ده معاه تسلم ايديكي انا كنت اخد لمكه بيبي بلو بس المقاسات كبيره يلا تمام تحفه والسيلفر حلو قوي مقاساته اللي هي تلبس ايه؟ ده مختلف عن ده ده حاجة وده حاجة في الوردة بتاعته تمام قصة واحدة حلو جدا ده شكله شيك قوي بصي حلو جدا ده تسلم ايديكي ده جميل قوي قوي ده برضه بكام؟ ده زي نفس السعر ده 450 تسلم ايديكي بصوا الابيض ده برضه يا جماعة على مكة قمر ازاي بصوا الشياكة ده كبير يا جماعة على مكة ده كبير عليها برضه حلو قوي قوي شكله تحفة تحفة حلو قوي بصوا من ورا كمان من ورا باكستنشن كده زي ما انتم شايفين وطبقات حلو جدا وده هنا يا جماعه زي جيبه كده جيبه كمان دي لو مفتوحه ولا حاجه بتبقى باينه كده تمام تسلم ايديكي حلو قوي قوي حلو جدا تعالي لي يا كوكو كده شاطره تمام بصوا عامل كام ده برده يا نجار قلنا 450 يا ماما تمام روحي لطنط يا مكه خلاص ده النهارده ب 450 جنيه للبيع والايجار هيبقى ب 200 جنيه بصي لنا يا مكه كده ده النهارده ب 200 جنيه يا جماعه ايجار 450 بيع تسلمي تمام هنبدا حاجه بستان جميله قوي بصوا دي ستانات برده يا جماعه حلو قوي دي لو حابه تعملي لها كم برده بتعملي لها تمام يعني سهل جدا ان انت تجيبي اي لون نفس الدرجه تمام تقولي تعمليها حلو قوي وده كان معانا النهارده 250 250 بيع ده بيع ب 250 تسلمي تمام ستان والله جديد مش ملبوس حلو قوي معانا ايه تاني بصي يا ماما
بصوا ده برضو ده قطيفه قصير حنه حلو جدا عايز. ده ممكن كمان يتلبس فيست خروج. لا وقطيفه مجزعه تحفه يمشي خروج والله حلو جدا ده. وعامل كام ده؟ ب 200 بيع ده النهارده على 200 جنيه بيع. تمام تسلم ايدك. وده برضو النهارده القصير ده على 200 جنيه بيع. تمام حلو قوي ده. قشر سمك من فوق وطويل من ورا قصير من قدام. تمام بصوا كده معانا ده برضو باكستنشن صك كده. في منه بتنجاني وفي منه اسود في منه موف. تمام في منه ازرق في كذا حلو قوي يعني. هو ده سكوبا ها؟ سكوبا. تمام وعامل كام ده معانا؟ ده يعني 200 جنيه بيع 200 جنيه ايجار 400 بيع. كل ده ب 200 جنيه يا جماعه للايجار 400 بيع. كله الوانه مش ملبوسه. تمام الوانه كلها موجوده ومش ملبوسه يا جماعه. تمام بصوا ده برده معانا حلو قوي ده برده. ده ستان صك من جوه اهو. تمام اهو حلو جدا ده. ده برده جديد مش ملبوس. تسلم ايديكي. وقشر سمك من فوق برده. وده بكام النهارده؟ 400 بيع. ده النهارده يبقى ب 200 جنيه ايجار 400 بيع. تمام تسلم ايدك. بصوا برضو ده تايبست يا جماعه. وده كان معانا النهارده 350 بيع. ده النهارده بيع ب 350 جنيه تايبست يا جماعه. حلو قوي ده. والكم فيه شغل كده من هنا 350. تسلم ايديكي على 350. تمام بصوا ده برضو قطيفه حلو جدا. ده برضو كام؟ ده بيبان في اللبس قوي. ده ب 250 جنيه. احنا عرضنا منه في الفيديو الاولاني. ايوه الاولاني. تمام جابوا مين؟ وده يجيب معانا 75 80. ده يعدي ال 80 صح كده؟ التلبيس باين عليه. ده ساتان جوميه ب 200 جنيه ايجار 400 بيع. 400 بيع. كل ده النهارده جوميه ساتان على 200 جنيه للايجار 400 بيع. تمام اللي انا وريتهولك ده حلو قوي ده برضه. ده نفس اللي انا وريتهولك من شويه بس الوان ثانيه. ده اللي قلنا ب 200 جنيه للايجار ده سيلفر فاتح وده تمام. ده 200 ايجار 400 بيع. 400 بيع. تمام تسلم ايديكي. بصوا معانا ده برضو سكوبا زي ما انتم شايفين. بصي ده جميل حلو قوي ده برضو. 200 جنيه ده النهارده ب 200 جنيه بيع. ده النهارده هيبقى بيع ب 200 جنيه. وده يلبس برضو مقاسات كبيره. حلو قوي قوي ده ب 200 جنيه بيع. هيبان برضو في اللبس ده جامد والله. تسلم ايديك حلو جدا. 200 يا ماما ده برضو ب 200 جنيه. كل ده حلو قوي ده. ده برضو مش ملبوس. بيبي بلو يا جماعه ده النهارده ب 200 جنيه برضو بيع. بيع ب 200 يا جماعه. تمام تسلم ايدك. الموديلات النهارده حلوه جدا يا جماعه. ده زيه بالظبط بس زي. الورد مختلف. الورده اللي فوق دي اللي مختلفه يا جماعه. بصوا عليه كويس هتعرفوا. انما كله برده ب 200 جنيه بيع. يعني تاخدوا حاجه ستان ب 200 جنيه ده ببلاش. ده جديد برده. تمام تسلم ايديك. 200 يا ممكن. ده برده النهارده على 200 جنيه. حلو قوي ده. ده ستانات ولا ايه؟ ستانات بس بصي الستان عامل ازاي؟ انا عامل زي الحرير. ستان حلو. حلو قوي. افردي لي بس اخد سكرين كده. ده النهارده ب 200. ده النهارده ب 200. ده برده ستانات على 200 جنيه. تمام. اهم حاجه خامته كمان روعه. الخامه حلو قوي بتاعته على فكره. ده كشمير يا مكه. ده نفس التاني برده بس نقشه تانيه برده على 200 جنيه. 200. تمام. ده زيه بكم. بكم واكستنشن من ورا طول. بكام برضو؟ ده ب 200 برضو. ده برضو معانا على 200 جنيه النهارده يا جماعه. ده ستانات كده ب 200 يا جماعه عشان اقدر اصور لكم اكتر. عشان موديلات كتير ما شاء الله اللهم بارك يعني. ده يمشي فيست ويمشي محير. وكام معانا برضو؟ ده برضو ب 200 جنيه النهارده. ده برضو مش ملبوس يا جماعه. تمام كله على 200. اول لبسه قلنا منه اللي هو فيه ب 500. ده اللي هو المقاس الكبير. ده المقاسات الكبيره. ده اللي هو متضيق حتى يا جماعه. ده الحزام كده يا ممكه اهو. الحزام من هنا ثابت فيه. تمام بس انا مش عارفه اجمعه يعني دلوقتي. تمام وعامل كام ده برده معانا؟ ده اللي هو ب 500. ده اللي هو 200 ايجار 500 بيع. قدام حابه تقفليها تقفليها. تمام تسيبيها تسيبيها. حلو قوي. تسلم ايديكي. تمام ده برده معانا على 200. ده شكل تاني من الفيست اللي قلنا عليه. مش ملبوس. تمام يمشي سواريه ويمشي خروج. محيط ويمشي خروج. تمام على 200 جنيه يمشي معاكم فيست خروج يا جماعه. ده زي اللي احنا شفناه. تمام من ابو 500. ده اللي هو ب 200 جنيه ايجار 500 بيع. تمام ده ابو 500. ده في منه حاجات كتير او في اشكال كتير. كتير كله على 200 ايجار 500 بيع. حلو قوي. تمام احنا بنعرض لكم سريعا لان الشغل كتير. ده لون من الاسكوبا. ده لون من الاسكوبا والموديل مختلف. التاني كان واسع. ده باكستنشن. ده ب 200 جنيه ايجار برده. 400 بيع. 400 بيع. ده حلو قوي. ده اللي هو الاسكوبا ده ب 400. ده ب 400 جنيه بيع يا جماعه. يعني ب 200 جنيه اللي انتم شايفينه ده ايجار 400 بيع. ده من ابو 500. الاسكوبا بس اللي 400. الاسكوبا 400 في منه قطيفه 500 وفي منه بيبقى في حته برضه زي كده. تمام تسلم ايديكي.
بصوا ده برضو حته كده ضيقه سمراء جميله جميله في اللبس تبقى تحفه فيها هنا برضو حاجات كده تحفه. دي 350 يا جماعه. دي 350 تمام. دي برضو ب 200 جنيه حلو قوي وتمشي سواريه لو حد يلبس عليها بنطلون. بص خليها لي بس ثانيه واحده، دي النهارده على 200 جنيه بيع يا جماعه. تمام. بصوا اللي جاي ده برضو ده جوميهات. الجوميع على كام برضو؟ دي 250 يا ماما. الجوميع على 250 جنيه. 250 تمام. بيع؟ بيع. بيع ب 250 جنيه يا جماعه الجوميهات. تسلم ايديكي. دي ممكن تغيري لها الكم يا ماما. دي عايزه تغيير كم. هو الكم عايز يتغير. تمام. هتغيري الكم وهتحطي له دي تاني. تسلم ايديكي تمام. بصوا كده برضو حلو قوي. 300 يا ماما في منها كذا لون. دي بيع ب 300 جنيه بكل الوانها. تمام. في منها 3 اربع الوان. الوانها متاحه. تسلم ايديكي. تمام. دي حلوه قوي. دي اللي هي التركي. دي تركي تركي والله العظيم دي خساره تقعد ومش مستعمله كمان. حلو قوي قوي. كام دي معانا؟ دي النهارده ب 300 جنيه. وده الظهر. ده الظهر بتاعها زي ما انت شايفين اهو. ده الظهر كل ده تركي اصلي على 300 جنيه. تمام. في دي يا جماعه في اللي معانا دي برضو. بصوا اهي دي عامله زي التايبست كده. ودي كام معانا برضو؟ 350 يا ماما. دي النهارده على 350 جنيه يا جماعه للبيع. ده شغل كافيار حلو قوي. حاجه دايبه يا جماعه. ودي النهارده برده ب 350 بيع يا جماعه شغل كافيار. اللي فيها هنا خد مصغنن خالص. بسيطه قوي يا جماعه. يعني وهتستعمليها عادي البادي مش هيبينها اصلا. تمام. تسلم ايدك. البادي بيبقى نفس اللون. تمام. بصوا الحته اللي جايه دي برده حلو قوي. دي برده دي تل برضو حلو قوي. دي كام دي معانا؟ ما تشيلهاش. 400 يا ماما. دي هتبقى ب 200 ايجار 400 بيع. دي النهارده ب 200 جنيه يا جماعه الايجار 400 جنيه بيع. بصوا شكلها حلو قوي قوي. تسلم ايديكي. تمام. بصوا كده برضو ده تايبست برضو. ده شفنا منه لون تاني. ده في منه سيلفر صح كده؟ في منه السيلفر بتاعه. بصوا اهو يا جماعه بالوانه. كام النهارده يا نجار؟ 400 جنيه. ده النهارده هيبقى ب 200 جنيه للايجار 400 بيع يا جماعه. برضو والله العظيم يعني حتت جميله والله حلوه. يعني شكلها شيكه وقيمه. في اللبس كمان هايله هايله هايله. يعني يقدروا اتنين اخوات ياخدوا اللونين. طب ممكن اقيسهم لك دول؟ تمام. بصوا بصوا اللي جاي ده برضو ده جوميهات يا جماعه افراح حلو قوي. بصوا الجمال ده. كام النهارده؟ واحده تلبسه لوك ممكن واحده تلبسه وكاتب كتاب حلو جدا في حنة. وده كام النهارده؟ ده 550 يا ماما. يعني ايجار 250. بصي مفيهوش اي حاجه. بصوا الجمال وده متضيق حلو قوي قوي. حد اكبر من اسراء شويه. تمام. لفلنا اسراء. كل ده معانا النهارده على 250 جنيه للايجار 550 بيع. وده ينفع لوك فرح، ينفع كاتب كتاب، ينفع حنة، يمشي معاكم كل حاجه على 250 ايجار 550 بيع. شايفه؟ لا والجومي نفسه فيه لمعه، الخامه نفسها فيها لمعه حلوه قوي يا جماعه. ما فيهاش نتش حتى. تسلم ايديكي حلوه جدا. شيك يا اسراء تسلم. بصوا معانا دي برده جديده ومفرغه من هنا برده. والكم بتاعها شكله شيك قوي. هي جديده يعني جورته حلوه قوي جديده. والخامه نفسها حلوه جدا. دي كام معانا؟ دي 400 يا ماما. دي النهارده ب 400 هياخدها ب 400 بيع. ده فيها من ورا زي كده جديده قوي. دي حابه تشيليها برضه عامل زي ديل السمكه من ورا. لفها لنا كده. يعني دي ممكن تاخديها مثلا تحطيها على الكتف هنا. تبقى حلوه برضه. تحفه دي. كل ده النهارده موديل جديد. دي النهارده ب 200 جنيه ايجار 400 بيع. تمام. دي جديده قوي يا جماعه وشكلها مختلف. مش ملبوسه. دي جديده برده ما اتلبستش. ده التل برده. دي 500 يا ماما. دي النهارده ب 500 جنيه يعني 250 ايجار. بصي. بصوا ده شغل كافيار. دي مش ملبوسه جديده جديده. دي جديده يا جماعه ما اتلبستش. استنى اخد سكرين. طيب. دي جديده ما اتلبستش على 250 جنيه ايجار 500 بيع. تمام. تسلم ايدك. بصوا اللي جاي ده برده اوف شولدر من فوق. برده مقاس يعني تلبس مثلا بتاع 80. تجيب 80. ودي برده كام معانا النهارده؟ 350. دي النهارده على 350 جنيه بيع يا جماعه ب 350. تسلم ايديكي. تمام. بصوا معانا برده ده ما تشيلوش بقى لما تقولي سعره. كام معانا؟ 450 يا ماما. ده يعني ب 200 جنيه ايجار. 450. ده النهارده ب 200 جنيه للايجار 450 جنيه بيع. حلو قوي قوي. اي غلطه. والله تحفه. تسلم ايديكي. وسستتها شغاله اهي يا جماعه. كله شغال معانا. تمام. تسلم ايدك حلوه جدا دي. تمام. في معانا ده برضو حلو. ده برضو ده الاكستنشن بتاعه تول يا جماعه. شكله شيك جديده. شكله شيك. كان معانا دي برضو. بس الكم برضو مختلف. الكم من هنا مختلف قوي عامل بومبي كده. وده كان معانا النهارده 400. طب خلي وشه عدل ليا. كل ده النهارده معانا على 200 جنيه ايجار 400 بيع.
تسلم ايدك. الشحن عندنا للبيع، الايجار بتيجي المكان هنا تاجري منه. ومحدش يا جماعه يجي يقول لي الشحن على حسابك، الشحن بيجي على حساب الزبون. تمام. ومحدش يجي يقول لي هدفع لك الفلوس بعد ما الفساتين تروح. انا شغلي بطلعه في دافون كاش الاول. تمام. لان في ناس بتفضل متابعاك يا ام مكة وتصوري وتبعتي وتصوري في الاخر تقول لك لا انا خايفه ابعت الفلوس. يبقى ما تتابعوش يا جماعه وتضيعوا وقتكم ووقتنا. تمام. بص ده كافيار كله، الشغل اللي فيه ده كله كافيار. ده كام ده يا نجار؟ ده 450. بصوا الجمال، طب والله تحفه. لحد 95 100 كمان. ده يجيب معانا 95 كيلو. عامل معانا كام؟ 450. يعني ده النهارده. تمام. ده فستان، اعدله لنا كده. ده كاب بالفستان بتاعه على 450 جنيه للبيع، 200 جنيه ايجار. تمام. تسلم ايديكي. بصوا دي سك برده، جيب معانا ايه 90 95. ودي عامله كام برده يا نجار؟ 350. يعني دي هتبقى بيع ب 350. لا لف لنا بقى كده. دي النهارده مقاسات خاصه على 300 جنيه بيع يا جماعه. تسلم ايديكي. تمام. حلو قوي. بص اللي جاي دي برده، دي حته والله العظيم حلوه. اه ده حلو قوي. القمه بتاع الشياكه يا جماعه، تبان في اللبس قوي قوي. حلو قوي دي. تمام. كام دي يا نجار؟ دي 400 جنيه. يعني دي هتبقى النهارده ب 200 جنيه للايجار، 400 بيع. تحفه. تسلم ايديكي. بس مقاسها صغير شويه. لا مش صغير، يعني جيب ايه 75. تمام. تسلم ايديكي. بصوا اللي جاي ده. اه انا عايز اقول لك ينفع شبكه على الضيق، عارفين اللي هي الشبكه بتبقى حاجه بسيطه كده. حلو قوي ده. ده كام معانا برده النهارده؟ 400 يا ماما. يعني ده النهارده ب 200 جنيه ايجار، 400. ده بالتيكت بتاعه. التيكت بتاعه بصوا ده بالتيكت يا جماعه بتاعه زي ما انتم شايفين على 200 جنيه. ده بالتيكت ما اتلبسش ب 200 جنيه ايجار، 400 بيع. حلو قوي قوي ده يا جماعه. التل وهو دراجاديه الوان على بعض كده. بعدين الحته اللي فوق دي برضه غاليه. بص اه حلوه قوي دي. تمام. تسلم ايدك. بصوا اللي جاي ده برضو، ده صك كده باكستنشن ستان. حلو قوي. وده كان معانا النهارده 400. لا لف لي بقى. ده برده مش ملبوس يا ماما. ده جديد. بصوا كده، هات لنا بس الاكستنشن يبان معاه في دي وراه كده. ده جديد ما اتلبسش يا جماعه على 200 جنيه للايجار، 400 بيع. تمام. يجيب معانا 80؟ يجيب 80. يجيب 80. تمام. بصوا ده برده، ده الوان درجات الوان في بعض. لا ولا ايه؟ هو سيلفر بس اللي تحت عشان كده عاملينها لون الكوبيات. حلو قوي قوي. سيلفر. عاملين لون الكافيار، مديني البطانه من تحت لون الكافيار عشان كده مديها زي ما يكون الوان على بعض. ده يا ام مكة 350. طب ارفعوا لنا لفوق ناخد سكرين، خلي وش ليه معلش. ده النهارده بيع ب 350 جنيه يا بلاش، والله يا بلاش. وده يجيب 75 برضو. لا يعدي. يعدي 75؟ 75. تمام. ده حلو قوي التل ده. ده كام برضو؟ ده النهارده على 300 جنيه بيع يا جماعه. حلو جدا جدا. بصوا الشغل بتاعه شياكه النهارده، وكل ده النهارده معانا على 300 جنيه بيع بس. تسلم ايديكي. تمام. ده برده مش ملبوس، ده برده ما اتلبسش. كام معانا النهارده؟ 400 يا ماما. يعني ده جديد يا جماعه ما اتلبسش ب 200 جنيه للايجار، 400 بيع. بصي كام طبق يا ماما؟ ادي هو كذا طبق على بعض. ادي اتنين، ادي تلاته. تمام. وطبقه الجميل اللي جوه كمان، ادي اربعه، وفي بطانه من جوه يبقى خمسه. خمسه. وكل ده النهارده معانا على 200 جنيه للايجار، 400 بيع. تمام. بصوا معانا ده، ده ينفع لوك في فرح. ده لوك. ده لوك يا جماعه في فرح. حلو جدا ده برده. عامل كام برده معانا؟ ده 400. ده بيع ب 400 جنيه، يعني ده ينفع معاكم لوك في فرح، ينفع كاتب كتاب ب 200 جنيه للايجار، 400 بيع. تسلم ايديكي. دول قطعتين شكل بعض، بس الاختلاف من فوق. وعامل كام معانا؟ دي مش ملبوسه، دي ملبوسه. تمام. دي 250 بيع، دي 400. يعني دي هتبقى ب 200 جنيه ايجار، 400 بيع. ودي بيع ب 250 جنيه. ما فيهاش ايجار. تمام. ما فيهاش ايجار. هي دي، هي دي بالظبط. تمام. اختلاف الشغل اللي فوق، وان اتلبست. ودي لا. تمام. تسلم ايديكي. بصوا معانا برده ده تحفه، ده جوميهات. ده برده بص الشغل كبس. ده لولي كبس. كبس. كل ده لولي كبس يا جماعه، ومتضايقه كمان من ورا زي ما انتم شايفين. يجيب معانا 80، 75 80. عشان في كمان هنا رباط ممكن يتوسع. بس هو يخش في 80. حلو قوي. التوسيعه اللي فيه من جوه. تمام. هتجيب معانا 80. وده كم من النهارده معانا يا نجار؟ 400. ده النهارده هيبقى ب 200 جنيه ايجار، 400 بيع يا جماعه، وشحن كل المحافظات. تسلمي يا وجور. بصوا كده معانا برده، حلو قوي ده. ده شكله تحفه. بصوا الجمال. جمهات بقى. ده الجمه ده عامل كام؟ ما تشيلوش بس عشان باين شكله كده. كده عامل كام ده؟ 500. ده ب 500 بيع. همشيلك 450 يا ماما. ده ب 450 بيع، يعني ب 200 جنيه ايجار،
450 بيع جوميه يا جماعه ب 200 جنيه للايجار 450 بيع. تسلم ايديك حلو قوي ده. تقول الحته كانها زفاف. عايزه اقول لك شياكه شياكه الخامه نفسها حلو قوي يا جماعه. الكاميرا ظلماها بجد ولونها جديد والله العظيم. فعلا الكاميرا بتظلم الشغل. في كاميرا ساعات بتظلم الشغل والله، بيطلعوا شكله الشغل بيبقى احلى. بصوا كده، بصوا بصوا تحفه ده، ده حلو قوي. الجوميه ده على كام برضو؟ ده 500 يا ماما. ده النهارده على 200 جنيه ايجار، 200 ايجار 500 بيع. تمام تسلم ايديكي. بصوا اللي جاي ده برضو نفس السعر 500 يا ماما. ده النهارده ب 200 جنيه يا جماعه جوميه للايجار 500 بيع. تسلم ايدك حلو قوي قوي. الشغل ده عرايس يا جماعه اللي بيتاجر في الاتيليهات بالوفات. بدل ما تروحي تاجري حته ب 350 جنيه ان شاء الله. جيحكي لسه عايزين منها. تمام. دي النهارده برضو على 200 جنيه للايجار 500 بيع. دي 400 يعني 200 ايجار 400 بيع. حلو قوي تسلم ايديكي. بصوا ده شبكه شبكه يا جماعه، ده جوميهات شبكه على كام النهارده يا نجار؟ 400 يا ماما. ده النهارده ب 200 جنيه جوميه شبكه يا جماعه للايجار 400 بيع. تمام تعالي اسراء. بصوا الحته اللي جايه دي عايزه اقول لك شياكه عظمه. افرجيها كده معانا يا اسراء. بصوا بصوا الجمال. بصوا الشياكه كام دي؟ دي 700 نجار. يعني ايجار كام؟ دي طفشة واحدة، حتة غالية جدا فعلا. 350 الايجار يعني؟ حاجة يعتبر ايه، اتلبست لبسة واحدة. اتلبست لبسة واحدة يا جماعة النهاردة. 350 ايجار 700 بيع. تمام افرديها لنا ولفي كده. بصوا كل ده معانا النهاردة يا جماعة على 350 جنيه للايجار 700 بيع يا جماعة. متضيقة كتير قوي. تجيب معانا 80 85. تعدي 85. صح كده؟ تمام تسلم ايديكي. 85. لفلنا كده معانا. كل ده معانا النهارده على 350 جنيه يا جماعه للايجار 700 بيع. شكلها تحفه. تسلم ايدك. يلا بصوا معانا دي برده. كام دي برده معانا؟ دي 500 برده. دي برده على 500 يعني دي هياخدوها ب 250 جنيه يا جماعه للايجار 500 بيع. انا عايزه اقرب لكم الحته دي اللي ياخد الحته دي هيفوز بيها والله العظيم بجد. دي كل ده النهارده ب 250 جنيه. والله عليها عن كده مرضيه. حلو قوي والله شكلها شيك جدا. هي طلعت من بقي 500 ب 250 جنيه يا جماعه للايجار. اللي فيها لزق لزق بس اهو. لزق هتتلزق قبل ما تطلع يا نجار. قال قبل ما تطلع انا هلزقها لك مفيش مشكله. تمام تسلم ايديك. خلي البنات يلزقوا. كل ده معانا على 250 جنيه يا جماعه للايجار 500 بيع. تسلم ايدك. تمام بصوا بصوا اللي جاي ده. بصوا بصوا الجمال. بصوا العظمه يا جماعه. عايز اقول لكم الشياكه كام دي النهارده؟ مفيهاش كلام. كام يا نجار؟ 500. دي النهارده ب 250 جنيه ايجار 500 بيع. شكلها تحفه. ده تقيله تقيله جدا والله العظيم تقيله يا جماعه. خطوبه حلو قوي قوي. بصوا من ورا كل ده النهارده ب 250 جنيه ايجار 500 بيع. شكلها تحفه يا جماعه على 250 للايجار 500 بيع. انا بركز لكم في كل سعر عشان ما حدش يختلط على الامر ويفكر حته بسعر اقل. ده شبيهه للي احنا لسه مصورينها. بس دي مختلفه من قدام. وكان معانا برده دي 400 برده يا ماما. دي هتبقى ب 200 جنيه ايجار 400 بيع. تسلم ايدك. تنفع برده لوك وكاتب كتاب. وكل ده النهارده ب 200 جنيه يا جماعه للايجار 400 بيع. تسلم ايدك. تمام شحن للبيع كل المحافظات يا جماعه. بتبعتوا فودافون كاش وتوصل لكم الشغل. دي حته برده قصيره شويه. لا مش قصيره. شفتي اللي احنا قسناها وتلبس محير؟ تمام. دي يعتبر زيها بتبقى لوك قصير كده يعني. تبين الهيلس بس كده. تمام هي عليا هنا ايه. تسلم ايديك. تمام مش مبينه اي حاجه. وكام دي معانا برده؟ دي 250. استني لنا بقى. دي بيع ب 250. دي النهارده هتبقى بيع ب 250 جنيه. الاسعار النهارده حلوه الحمد لله. الحمد لله. والموديلات برده حلوه يا جماعه. ما بحبش اعلي مكع الزبون. لو الحته فيها حاجه بسيطه بنمشي الدنيا ونقول الحمد لله. الحمد لله. بص دي برده على تل كده. ودي كان معانا يا نجار؟ 350. دي النهارده ب 350 جنيه بيع يا جماعه. يا جماعه تمام تسلم ايديك. اي حاجه على 350 بيع. والتل ما فيهوش اي نقطه. التل برده ما فيهوش اي حاجه يا جماعه. دي ستانات. كام الستان برضو؟ دي 350 يا ماما. ستان بيع على 350 جنيه. حلو قوي برضو يا جماعه. الشغل بتاع من هنا حلو قوي. تمام بس عشان الوقت معانا والشغل كتير. تسلم ايديكي. حلو قوي. 350 بيع يا جماعه. دي بتهيألي منها لون تاني. تمام. بصوا في منها برضو لا سيلفر. في منها السيلفر. كل ده ب 350 جنيه بيع وشحن كل المحافظات. تسلم ايدك. تمام. بصوا برضو الحته دي. دي برضو خطوبه. دي تمشي حلو قوي قوي. تمشي شبكه يا جماعه. شكلها تحفه. دي كام النهارده يا نجار؟ 500. دي هتبقى النهارده ب 500 جنيه بيع. يعني دي ب 250 جنيه يا جماعه للايجار 500 بيع. مقاس اسراء. ليها 70. تجيب 70. لف لنا يا اسراء. كل دي خطوبه يا جماعه عامله معانا 250 جنيه للايجار 500 بيع. تسلمي يا اسراء. بصوا معانا برضو حاجه زي كده جديده قوي يا ماما. ومقاسها كبير.
مقاسه كبير. ما انا بقول ان انا كنت قايساها على زبونه 100 ودي عامله كام معانا؟ 400 يا ماما. دي النهارده هتبقى ب 200 جنيه، دي تلبيس 100 كيلو ب 200 جنيه ايجار 400 بيع يا جماعه. تسلم ايديكي. تمام، بصوا اللي جاي دي برده، دي ستانات برده، دي 400 ودي تلبس مقاسات كبيره. بصي ده لزق، ده بيتلزق برده، ده ستانات بيتلزق، هتلزقه له يا منجر قبل ما يمشي. تمام، ودي ستان برده مقاس كبير. ها وعامله معانا كام؟ 450. دي ستانات يا جماعه ب 200 جنيه للايجار 450 بيع. تمام، تسلم ايديك. بصوا دي معانا برده تلبس 100 110 ستان على كام برده يا نجار؟ 400. دي النهارده ب 400 جنيه، يعني دي تلبيس بيك سايز ستان على 200 جنيه ايجار 400 بيع. تمام، تسلم ايدك. بص دي برده تمشي زي اللي كانت، طول اللي كانت لابساه دي طويله، دي اطول شويه. دي طويله اهي. تمام، بصي انا لابساها وانا واقفه وشكلها تحفه. انت متهيألي ده هاند ميد؟ ها ايوه، حلو قوي ده جديد قوي الشغل. ده كام معانا ده؟ دي. تمام، دي النهارده شغل البلوجر يا جماعه ب 200 جنيه ايجار 400 بيع. تمام، تسلم ايديكي. بصوا اللي جايه دي، طب دي تحفه، دي هايله تحفه، شكلها شيك قوي يا جماعه. زي ما انت ما تشيليهاش، عامله كام دي؟ 450. دي النهارده ب 200 جنيه ايجار 450 بيع، شكلها تحفه، حلو قوي قوي. شغل الستانات من ورا قد ايه يا جماعه؟ بص فستان تاني النهارده ب 200 جنيه، حلو قوي. يعني حابه تشيلي دي؟ تسلم ايديكي، حلو قوي دي. تمام، والاكستنشن من ورا، حابه تشيليه تشيليه، حابه تسيبيه سيبيه. تمام، تسلم ايديكي. تمام، بصوا دي برده حلو قوي قوي، ودي شبكه برده، ده من اللوك الجديد، ده اللوك الجديد يا جماعه اللي هو ايه، الكم اسباني، حلو قوي ده برده. وفي منه الوان، ده في منه الوان بس بقى بيختلف في ايه ممكة. ان انا عندي منه جديد ما اتلبس، وعندي دي مثلا طلعت طلعه، طلعت مره واحده يا جماعه، مره واحده بس. تمام، وعامله كام معانا دي؟ مثلا اعرضها لك، انا عندي الجديده بتاعتها ب 1200، دي 750 جنيه عشان طلعت مره، طلعت مره، دي النهارده هتبقى ب 750 بيع. شايفه؟ جديده يا جماعه، ما فيهاش حاجه، طلعت مره واحده. كل ده النهارده على 750 بيع، هتبقى ايجار بكام؟ حتى انت لو شايفاها هي مغسوله حتى لسه ما اتغسلتش. ايجار بكام يا نجار؟ ايجارها هتبقى 350. يعني دي النهارده معانا على 350 جنيه للايجار 750، 750 بيع، كل ده ب 350 ايجار يا جماعه، 750 بيع، شكلها تحفه. تسلم ايديكي، حلو قوي قوي، ومن الكم كمان، والشغل من ورا شكلها حلو قوي. وكل ده النهارده معانا على 350 للايجار 700 بيع. تمام، بصي معانا ده برده حلو قوي من فوق، من هنا برده شكله شيك جدا يا جماعه، ده جديد قصته قوي، قصته جديده خالص، حلوه جدا دي، حتى يمكن مش هتلاقاها في، والكم كمان حلو قوي قوي، انا اول مره اصوره ده، مش هتلاقاها في اماكن كتير. وده عامل كام معانا النهارده؟ 450 يا ماما. ده النهارده ده معانا ايجار ب 200 جنيه وبيع ب 450. طبقات، كميه الطبقات كتيره، حوالي بتاع خمس طبقات، ثلاثة أربعة خمس، خمس طبقات عليه يا جماعة. وتقول لي مش من اللي هو الخفيف اللي هو زي ده كده؟ مش زي ده، لا ده تقول لي تقيل، تحس إن التخدم بتاعه ضعيف أوي، مش باين، ضيق، الأخرام بتاعته ضيقة أوي، حسيت تقيل. حلو جدا، وده النهاردة قلنا هيبقى ب 200 جنيه إيجار 450 بيع. تسلم إيدك يا جماعة، ودي برضو جديدة بالتيكت بتاعها، تمام، ودي كان معانا برضو يا نجار؟ دي 450. دي برضو ب 450 جنيه بيع، يعني النهارده هتبقى ب 200 جنيه للايجار 450 بيع. 400 يا ماما. تمام، دي جديده بالتيكت ب 200 جنيه ايجار 400 بيع. تمام، بتاعتها من ورا يا جماعه، حلوه قوي، جديده برضو وفاتحه من ورا، قصتها مختلفه شويه. تمام، تسلم ايديكي، حلو قوي. تمام، بصوا دي الجومهات اللي هي ب 500 جنيه، اللي احنا قلنا منها من شويه، اي جومه من دول على 200 جنيه ايجار، لا 250، 250 ايجار 500 بيع، يعني اي جومه من دول يا جماعه ب 250 جنيه للايجار 500 بيع. تمام، تسلم ايديك. في بقى كتير يا ممكة، اشكال كتير على نفس على نفس شغل الجومهات دي يا جماعه، يعني ده برده معانا على 250 جنيه ايجار 500 بيع. تمام، حلو قوي كده، وده برده معانا يا جماعه اي جومه من دول ب 250 جنيه للايجار 400 بيع، يعني ده ب 200 جنيه اي جومه من دول على 200 جنيه يا جماعه وبس، للايجار 400 بيع يا جماعه، وشحن كل المحافظات، كل واحده تسلم ايديك الكريم بتاع القطعه، وتقول لي انت عارضه القطعه دي بكذا. تمام، محدش يجي يقول لي كله زي بعضه، لا مفيش كله زي بعضه، عشان في حاجه بتبقى اتلبست لبسه وحاجات ما اتلبستش، فكل حاجه بسعر. ده برده كان معانا الستاين، ده مش ملبوسين، ده التيكت شايفاه ب 400، ارفع لنا بس كده ب 400، ده جوميه يا جماعه ستاين على 200 جنيه ايجار 400 بيع، عندي ميديوم، بصوا لا ويلبس مقاسات كبيره 85 يجيب، صح كده، ايوه ده مقاساته كبيره قوي، حلو قوي قوي، برده البطن من ورا توسيعه، توسيعه. تمام، تسلم ايديك، حلو جدا، موجود منه اللونين دول يا نجار؟ اللونين دول بس. تمام، تسلم ايدك. الذهبي واللافند. تمام،
بصوا اللي جاي ده برضو ده عرضه خطير يا جماعة. ده النهاردة كام؟ ده 500 يا ماما. ده النهاردة يعني هيبقى ب 250 جنيه. دي مش عيب دي لازم. دي بتتلزق عادي هتلزقها عادي معانا. حتى ما فيهوش أي حاجة. حلو قوي قوي. حتى الكمام سليمة هي يا جماعة. تمام. أهو. في توسعة من ورا في توسعة كبيرة. أهو. تسلم إيديكي تمام. لفلنا كده معانا يا إسراء. كل ده النهاردة معانا على 200 جنيه إيجار. 500 بيع. 500 بيع. ده النهاردة ب 200 إيجار 500 بيع. تسلم يا حبيبتي. بصوا برضو معانا ده برضو يعني هيبقى ب 250 ايجار. اي فستان من دول على 250 جنيه للايجار. بص اهو كل ده ب 250 ايجار 500 بيع. وده برضو حاجه تانية على 250 جنيه ايجار 500 بيع. عايز اقول في تشكيل كبير جدا جدا. هسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق لو حابين تشوفوا شغل اكتر من اللي انا بعرضه. بصوا كل ده ب 250 ايجار. كل ده النهارده على 250 جنيه يا جماعه للايجار. حلو قوي دي والله العظيم. كل ده ملبوسه والله العظيم تحفه شكلها حلو جدا على فكره. تسلم ايديكي. الحمراء دي حلوه قوي. كل ده النهارده معانا على 250 للايجار 500 بيع يا جماعه. تسلم ايديكي. بصي كده دي خطوبه 500. دي برده معانا خطوبه يا جماعه على 250 جنيه ايجار 500 بيع. ده اللي عايز بقى يا جماعه والله العظيم بشوف اسعار في الاتيليهات رهيبه يا جماعه. الفساتين الخطوبه والزفاف هنا الاسعار بتاع السوريات ببلاش. كل ده ب 250 جنيه يا جماعه للايجار. اي قطعه بتشوفوها ايجار على 250 كتير بقى و 500 بيع بس عشان وقت الفيديو معلش يطول معاكم. بس الشغل ما شاء الله اللهم بارك كتير. اسعارنا النهارده في فيديو تاني للاطفال والحاجات السوريات. الاطفال بقى ممكن بيبدا في 150 في 200 في 250. ده بقى احنا بدانا اطفال 450 ده جديد تمام مش ملبوس. لكن عندك بيبدا بقى عندي 200 عندي 150 عندي 250 تمام على حسب القطعه. حلو قوي تعبتك معايا. لا يا ماما وشكرا جدا. العنوان بالتفصيل هينزل لكم الصور حالا. هسيب لكم كمان لينك التليجرام في اول تعليق وارقام للتواصل. بحبكم في الله واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان. احنا دلوقتي قدام اتيلي نيجا. موجود فين يا جماعه؟ موجود في شبرا بيجام. اقرب مترو هيكون مترو شبرا يا جماعه. هتنزلوا تاخدوا توك توك او ميكروباص وقولوا عايزين ننزل عند كوبري بيجام. كوبري بيجام اللي بعمل لكم عليه زوم هناك ده الموقف اللي بتنزل عنده العربيات او التوك توك. يجيبوا برده لحد هنا يجيبكم لحد هنا. ده كازيون زي ما انتم شايفين. هتخش الشارع على طول اللي في وشه اسمه شارع الشونه يا جماعه. مشهور برده ومعروف جدا جدا. هتفضلوا ماشيين فيه شويه صغيرين لحد صيدليه الحياه جديدة ومعمل الزهراء زي ما انتم شايفين كده. دي صيدلية الحياة الجديدة وجنبها كمان معمل الزهراء مشهور ومعروف جدا. اتيلي نيجا بقى موجود في وشها على طول يا جماعة. العنوان سهل ومش محتاج تسألوا عليه اي حد. ودي برضو ارقام التواصل والاستفسار زي ما انتم شايفين كده موجودة. بصوا الاتيلي يا جماعة عنده شغل عالي جدا وكل ما تروحوا هتلاقوا موديلات جديدة. عندنا شحن بالقطع لكل المحافظات بس للبيع. انما الايجار هيروح يأجر من قلب المكان. يا رب يكون الفيديو النهارده عجبكم ما اكونش طولت عليكم. بحبكم في الله واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.